وهي علامة مهمة إنه تليفونك مراقب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أيامكم. كيف فيك تعرف إنه هاتفك مراقب؟ كيف فيك تتخلص من المراقبة وتحمي هاتفك؟ بهالفيديو رح نشرح هذا الشيء. رح نقسم الفيديو لجزئين. بالجزء الأول رح نحكي عن تطبيقات مفيدة جدا بتليفونك، رح تساهم بكشف برامج التجسس وحمايتها، وبوصف الفيديو رح أترك لك رابط التطبيقات. أما الجزء الثاني فهي علامات بتدل إنه موبايلك مراقب. من المعروف إنه الهاكر يلي قدر يخترق موبايلك ما رح يكتفي بالصور والفيديوهات اللي موجودة عندك، رح يدور على أخطر من هيك، هي إنه رح يصورك بالكاميرا الأمامية والخلفية، أو إنه يقدر يسجل صوتك ويحدد موقعك الجغرافي. وأغلب محاولات الاختراق بتكون هي عن طريق تثبيت تطبيق خارج متجر جوجل بلاي، أو رسائل مبطنة تحوي مواقع وهمية تحت بند مساعدات إنسانية. فلو كان عندك واحد من التطبيقات اللي رح أحكي لك عليها ما كان اخترق هاتفك. رح نبلش بالتطبيق الأول اللي هو بريفسي داشبورد، من أفضل وأذكى تطبيقات كشف التجسس. هالتطبيق رح يعطيك إنذار إنه في محاولة لتصويرك بالكاميرا أو تسجيل صوتك. ومن أهم ميزات هذا التطبيق إنه بيعطيك محاولة التسلل للكاميرا تمت من أي تطبيق وقديش كانت المدة. خلونا نتابع التطبيقات. نضغط على تم، نختار الوصول إلى الموقع، نقوم بفتح الإعدادات، الخدمات التي تم تثبيتها، نفعل التطبيق. منروح لإعدادات التطبيق، تنبيه الإشعارات، نختار تخصيص المؤشر، يفضل تمييز لون المؤشر. رح نجرب. عن تشغيل الكاميرا في حالة على الواتساب منلاحظ العلامة الصفراء، يعني دليل تشغيل الكاميرا. عند تشغيل الكاميرا منلاحظ وجود العلامة الصفراء أيضا. ومن لوحة الإشعارات منلاحظ أن التطبيق خبرك بأنه هناك تطبيق يقوم بتشغيل الكاميرا. التطبيق الثاني هو تطبيق كاميرا ليس. سيقوم هذا التطبيق بحظر الكاميرا لمدة أنت بتختارها. بنروح على التطبيق ونختار حظر الكاميرا. رح نجرب. عند تشغيل الكاميرا في حالة على الواتساب طلع لك رسالة تعذر تشغيل الكاميرا. ولما شغلنا الكاميرا من التطبيق الأساسي توقف عمل الكاميرا وأعطاك الرسالة تمنع سياسة الحماية استخدام الكاميرا. أما التطبيق الثالث فهو خاص بالميكروفون، اسم التطبيق مايكروفون بلوك. عند التفعيل سيقوم بتعطيل عمل المايك. رح نجرب. عن تشغيل مسجل الصوت الأساسي أعطاك تعذر بدء التسجيل. وعند تسجيل المحادثة على الواتساب ما حفظ لك التسجيل. بعد ما خلصنا الجزء الأول رح ننتقل للجزء الثاني. شو هي العلامات اللي بتدل إنه تليفونك مراقب؟ أي علامة من هالعلامات ما بالضرورة إنه يكون هاتفك مراقب، ولكن إذا اجتمعت أكثر من علامة فهي دليل إنه تليفونك مراقب. أول علامة هي وجود تطبيقات غريبة حضرتك ما ثبتها، أو شفت صور وفيديوهات أنت ما نزلتها، فهي علامة مهمة جدا إنه تليفونك مراقب. العلامة الثانية هي بطء وتجميد في الهاتف. مثل ما حكينا ممكن يكون تجميد الهاتف هي مشكلة برمجية بالهاتف، ولكن إذا اجتمعت أكثر من علامة فهي إنه هاتفك مراقب. العلامة الثالثة هي استهلاك شديد وسريع لبيانات الهاتف اللي موجودة عندك بالرغم من إنه استخدامك للإنترنت ما تغير. العلامة الرابعة هي ارتفاع حرارة الهاتف بشكل ملحوظ.
حتى بتلاحظ حضرتك انه في تفريغ شحن البطارية بشكل متسارع. اما العلامة الخامسة تصرفات غير منطقية من هاتفك. حضرتك عم تشتغل على تليفونك فجأة طفي أو إعادة تشغيل، أو بيكون هاتفك في حالة السكون فجأة نورت الشاشة ورجعت طفيت، وهي علامة مهمة إنه تليفونك مراقب. نتيجة الفيديو، في حال كان عندك إحدى هذه الظواهر فتليفونك أكيد مراقب. أتمنى لكم الفائدة أكيد. كان معكم أخوكم سامي القلاعجي، والسلام عليكم ورحمة الله والبركاته.